محلية جنوب الجزيرة تخطو خطوات واسعة نحو التوسع في الزراعة البستانية من خلال مشاريع زراعة الموز بمدينة ديم المشايخة. تطور اقتصادي كبير تشهده المحلية التي اهتمت بالزراعة البستانية كأحد الموارد النقدية الهامة، حيث عملت على توفير كهرباء المشاريع لأهميتها في عائد الصادر. تم عمل صومعة للغلال هي أمام هذه المحلية في محلية جنوب الجزيرة تسع 100,000 طن من الحبوب بشراكة مع أخواننا شركة زادنا زائد أخواننا الأتراك وحكومة السودان. فهذا العمل عمل حقيقة كبير، ونحن نحتاج لتخزين الحبوب سواء كان قمح أو ذرة حسب الحوجة لتكتمل العملية بتاعة الزراعة والتخزين بطرق آمنة في مشروع الجزيرة لتستوعب إنتاج قرابة 400,000 فدان المخطط لها تنزرع قمح إن شاء الله في مشروع الجزيرة، وفي محلية جنوب الجزيرة في نصيب وافر. نهضة كبيرة تعيشها المحلية من خلال التجربة الرائدة في استزراع الموز بكميات كبيرة ونوعية من أجل الصادر الذي أصبح موردا مهما بالمحلية. في مجال كهرباء المشاريع تم تركيب الضغط العالي بمسافة 59 كيلومتر من محطة صنوت هنا إلى ديم المشايخة شمالا، حيث مزارع الموز للصادر. وافتتحت مشاريع العام قبل الماضي، وسوف تفتتح مشاريع إن شاء الله في الأيام القادمة. نحن بصدد عمل المجموعات للتمويل ولتنزيل الضغط العالي الضغط المنخفض والمحولات وتركيب العدادات لبعض المشاريع لتكتمل إن شاء الله اللوحة. زراعة الموز بمحلية جنوب الجزيرة مدينة ديم المشايخة كأول تجربة رائدة تمثل ابتكارا غير مسبوق في توظيف الإمكانات والموارد المتاحة بالولاية.